السلام عليكم البنات، مرحبا بكم. كي دايرين؟ بخير؟ كلشي لاباس؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم طريقتي في الحامض المسير ان شاء الله. عندي هنايا الحامض، الملحه، عندي واحد نص حامضه ان شاء الله غنعصرها. غندوز معكم ان شاء الله باذن الله. ما غنبداوش من الجهه، غنبدا من هنا، غنفرق غير على جوج بحال هكا. مبقاش عندي قرب يتسالى ليا، قلت راه نسير شويه. الله عاوتاني يوجد على ما يتسالى هذاك يوجد هذا ان شاء الله. من بعد ما يوجد في التسيار ونوريه لكم باذن الله. يجي زوين وما كيكحال ما والو، تيبقى هو هذاك تيجي زوين. القرعه راه عقمتها من قبل، طيبتها وحتى هو غسلته مزيان. الحامض حتى هو درت له الشيته وغسلته مزيان باش يجي يتنقى مزيان. دي الطريقه ديالي انا اللي كندير ليه. قمتها من قبل طيب كاملين. تحاولي تضغطي عليه مزيان باش بلاصه القرعه. ثم تبقى نديرو في قرعه اخرى ان شاء الله. انا ما كنقويش هكا، مره وقت ما تقرب يتسالى كنزيد نصايب شويه. الاحسن ما تقويوش حيت كيولي كحل. دابا هذاك النص الحامضه اللي عندي نقولوا داك العظم ما تحاولوا ما ديروش. ماشي بزاف ولكن كديروه باش ملي كتحركوها مره كتبقاو تحركوه، ما كديروش في الضو. مره كتبقاو تحركوه بحال هكا. هذيك الحامض اللي قبل ما شتيها هكا كتولي على هذا الشكل بحال هكا. مره كتبقاو دوزو وقت ما دزتو تاخذوا القرعه وتبقاو تحركوها مزيان بهذا الشكل هكا. كيجي زوين. تسدوا عليه مزيان باش ما هكا. وهذا ان شاء الله ما نكملو حتى هو نديرو في شقرعه اخرى.
بعد ما ساليته كامل درت القرعه الاخرى ودرت هذه. غادي نحطو في شي بلاصه ما فيهاش الضوء، تكون شويه بعيده على الماء وداكشي، ونخليه حتى يوجد. وغنشاركو معكم مره اخرى ان شاء الله، نوريه لكم كي جا باذن الله. وما تنساونيش تابوناو عندي، ديروا لي لايك وفعلوا زر الجرس وقت ما حطيت ان شاء الله شي حاجه توصلكم. وشكرا والسلام عليكم.